الكيك ديالنا هي هادي من بعد ما وجدات. غنحاول نقطع معكم واحد الطريف تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كانت هذه الكيكه ديالنا ديال اليوم. كانت هذه الكيكه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كتجي على هذا الشكل، كتجي الطبق ديال الكيك من الاسفل وطبق ديال الكريم باتيسير والكيوي من فوق، وداك كلاصاج ديال الجيلاتين كيعطي واحد لابريونس واحد لابغيونس رائعه. كتجي بحال هكا مفزقه وفتيه كتشهي. يعني الكيوي هذه الوقيته ديالو فيها باش نستغلوه. كتجي بحال هكا كتجي رائعه لذيذه. جربوها غاديش تندموا. صحية. غنيه بالكيوي اللي فيه الفيتامين سي، غني بالفيتامين سي عفوا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، والى الملتقى بحول الله. السلام عليكم احبائي، رجعنا لكم فيديو جديد ووصفه جديده. وصفه اليوم غتكون عباره عن كيك بثلاثه طبقات بالكيوي. كيجي رائع بلا جيلاتين والكيوي، كيجي زوين رائع. بلا ما نطول عليكم خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. كنحتاج جوج بيضات، خماره ساشيه ديال الخماره الحلويات، ساشيه الفاني، نص من هاد الحك ديال دانون اولا دانون صغير، كاس صغير ديال الزيت، كاس صغير ديال السنيده، واحد 5 المعالق تقريبا ديال الدقيق. نمروا لطريقه التحضير. اول حاجه كنجيب واحد الزلافه فاش غادي نخلطوا الخليط ديالنا. كنكسروا فيه البيض بسم الله. كنضيفوا سنيده، كنضيفوا الساشيه ديال الفاني، كنخلطوا المكونات جيدا. من بعد كنضيفوا الزيت، كنضيفوا البانون، كنديروا غمس ديال الحك، ما كنديروهش كامل. من بعد ما وضعنا النص ديال الحك ديال دانون اولا ممكن ديروا دانون صغير، كنخلطوا ثاني المقادير تندمج لينا. كنخليو الخميره كيميائيه والدقيق هو اخر حاجه. من بعد كنديروا الخميره الكيميائيه، وكنضيفوا الدقيق. نضيفوا في الاول 3 الملاعق كبار حتى نشوفوا 2 3. نخلطوا نشوفوا، حيت كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي
اللي ما كيشربش بسهوله. المهم نخلطوا هادشي مزيان. غادي نضيفوا واحد ملعقه اخرى. نخلطوا مزيان. هنا الخليط هو هذا. من بعد ما مزجناه مزيان خلطناه مزيان كيجي هكا، غادي نضيفوا ليه واحد نصف ملعقه ديال الدقيق. نخلطوا. من بعد غنجيب واحد المول دائري يكون كيتحيد ليه، يعني الجوانب كيتحيدوا، ندهنوه بالزبده اولا الزيت ونرشوه بشويه ديال الدقيق ونصبوا فيه الخليط وندخلوه للفران مده ديال نص ساعه. تكون النار مهيله شويه، ما تكونش العافيه مجهده بزاف وماشي منخفضه عاوتاني بزاف، تقريبا منخفضه الى متوسطه. نخليو مده 30 دقيقه حتى ل 40 ونرجعوا معكم. من بعد ما خلطنا الخليط ديالنا نجيب واحد المول دهناه بالزيت ورشيناه بالدقيق، ممكن دهنوه بالزبده اولا اللي كان ديال القراصه. غادي نحاولوا نوضعوا فيه الخليط. بحال هكا نهزو يدينا باش كتجي الكيكه خفيفه من الداخل. نصبوا الخليط وندخلوه للفران. ندخلوها للفران من بعد 35 او 40 دقيقه ونرجعوا معكم. على ما يطيب لينا الكيك ديالنا دخلنا للفران. على ما يطيب غادي ندوزو باش نحضروا معكم كريم باتيسير. و يعني باقي المسائل اللي غنحتاجوا للتزيين. عندنا كنحتاجوا الطبقه الثانيه اللي غنديروا فوق الكيك، غادي نديروا كريم باتيسير. كنحتاجوا كريم باتيسير، كنحتاجوا نصف لتر من الحليب، وكنحتاجوا سكر سنيده. وبالنسبه للطبقه الثالثه غادي تكون عباره على الكيوي. غادي نقشروه دوائر. ومن بعد الطبقه اللي غتجي فوقو هي الكلاصاج ديال الجيلاتين. كنحتاجوا ورقه الجيلاتين. انا عندي هنا 5 ولكن ما نستعملهمش كاملين، نقدر نستعمل 4 مع كاس ديال السكر يعني عامر، وكاس ديال الماء نفس المقدار ديال السكر نديرو ديال الماء، وصاشيه ديال الفاني. بقاو معنا باش تشوفوا الطريقه والمراحل اللي غادي نديرو. هنايا كنجيبو كاسرول باش نخلطوا فيها الحليب مع لا كريم باتيسير. كنوضعوا الحليب اول حاجه فتحوه بعدا. كنوضعوا نصف لتر من الحليب، كنوضعوا معاه تقريبا 4 ديال المعالق ديال السكر. ممكن ديروا غير 3 اللي مبغاش الحلاوه. 1 ندير غير هاد الكميه هادي. كنضيفوا 2 معالق كبار ديال لا كريم باتيسير. الملعقه الاولى، الملعقه الثانيه. نحركوا الخليط مزيان. من بعد غادي نردوه فوق نار مهيله مع التحريك حتى تكون لينا لا كريم ديالنا باتيسير وتولي يعني عاقده. ونرجعوا معكم. كنحركوا مزيان. نحركوا العناصر مزيان تيذوبوا لينا ويمتزجوا.
من بعد نردوهم على النار مع التحريك. هنا من بعد ما داو لينا السكر غادي نردو الكاسرول ديالنا على النار ونقصو العافيه مزيان مع التحريك حتى يولي لنا الخليط عاقد. الخليط ديالنا هو رديناه على النار، غنستمروا هكا بالتحريك حتى يعقد معنا الخليط. دائما كنستمروا في التحريك ما كنحبسوش. ملي يفيض لينا الحليب ونشوفوه يعني بدا كيختار معنا الخليط غادي نقصوه على العافيه مزيان ونخليوها مهيله ونبقاو كنحركو بسرعه هكا باش ما يتكورش معنا الكريم ديالنا. هنا كما كتشوفوا بدا الخليط كيتجمع معنا، دونك غادي نقصوا ليه مزيان نخليو العافيه مهيله. مع التحريك بسرعه باش ما يتكورش معنا الخليط. كما كتشوفوا الخليط راه بدا كيتجمع بدا كيعقد. نستمروا بالتحريك بسرعه حتى يعقد معنا ونرجعوا معكم. هنا الكريمه ديالنا صافي ولات تقريبا شبه واجده. لا كريم باتيسير ديالنا صافي هي وجدات، غادي نخليوها تبرد في انتظار ان الكيك ديالنا حتى هو يبرد، ومن بعد غادي نكملوا معكم باقي المراحل. هنا الكيكه ديالنا من بعد ما خرجناها بردات، هي هادي. غادي دابا نبردو من بعد ما بردنا الكريم باتيسير مزيان وخلطنا هكا باش ما تتكورش معانا، غادي نصبوها فوق نصبوها فوق الكيك، وغادي نخليوها مده ديال ساعتين على الاقل حتى يجمد معنا مزيان ويقبط راسو. نخليوها مده ديال ساعتين في الثلاجه حتى تجمد لنا لا كريم باتيسير ونديرو الطبقه الثالثه. هنا في انتظار الكيك ديالنا والطبقه ديال الكريم باتيسير يعني تجمد معنا، غادي غادي نقشرو الكيوي ديالنا ونقطعوه دويرات ونوضعوه صحن باش نديروه من فوق طبقه الكريم باتيسير ونديرو عليه الكلاصاج من الفوق. كنحاولوا نقشرو هكا يعني طبقه رقيقه من الكيوي. غادي نقطعوه بهذا الشكل. غادي نستمروا بحال هكا تنساليو الكميه اللي عندنا ديال الكيوي كامله ونرجعوا معكم. هنا من بعد ما قطعنا الكيوي اللي عندنا غادي نحاولوا
نرتبوه هنا فوق سطح الوجه ديال الكريم باتيسير. واخا مازال ما قبضاتش راسها مزيان، يعني خصها تحاول تقبض راسها اكثر من هكا. غادي نحاول نرتب هذا الكيوي هذا من الفوق على كامل الوجه ونرجع معكم. هنايا الكيوي ديالنا من بعد ما رتبناه فوق الكيك ديالنا بحال هكا، غادي نحاولوا دابا نصاوبوا الطبقه الاخيره اللي هي ديال الكلاصاج بورقه كلاصاج بالوريقات ديال الجيلاتين. وهذا كيجي واحد الكلاصاج زوين. المهم هانتوما معنا، بقاو معنا. هنا اول حاجه غادي نديروها باش نصاوبوا الطبقه الثالثه، غادي نحيدوا هاد الحلوه ديالنا هنا. غادي نجيبوا كاس ديال هنا طبسيل فيه ماء بارد عادي، 3 ديال الوريقات ديال الجيلاتين. نحاولوا نفزقوا هاد الوريقات هنا، يعني نخليهم هنايا يفزقوا واحد المده، نحطوهم على جنب. غادي نجيبوا كاسرول. هنا بالنسبه للطبقه ديال الكلاصاج اللي غنديرو من الفوق شفافه، درت هنايا كويس صغير ديال الماء هذا، ودرت معاه كويس ديال سنيده، درت معاهم هنايا قشيره ديال الليمون وقشيره ديال الحامض. غنخليهم يغليو شويه حتى يذوب لينا داك السكر مزيان. ونضيفوا لهم 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين، يعني اللي غنكونوا سبق لينا وفزقنا. هنا من بعد ما ضاب لينا سميتو السكر والماء، غادي نحيدوا هاد القشيرات هادو، وغادي نوضعوا الوريقات ديال الجيلاتين اللي سبق لينا يعني فزقناهم، ونخلطوهم مزيان تيذوبوا. نكونوا طفينا على النار بطبيعه الحال. الوريقات ديال الجيلاتين هما هذوك، نبقاو نحركوهم حتى كيذوبوا لينا في هذا الماء والسكر مزيان. نحركوهم مزيان يذوبوا، نرجعوا معكم. دابا غادي نحاولوا نصبوا نوزعوا هذا الكلاصاج ديال الجيلاتين فوق الكيك ديالنا بحال هكا. نحاول نوزعوا ونرجع معكم. الكيكه ديالنا هي هذه من بعد ما درنا لها الكلاصاج، و يعني الكلاصاج نشف. غادي نحاولوا نزولوها من هنايا نوريكم النتيجه النهائيه. الكيكه ديالنا هي هذه من بعد ما حيدناها من القالب.